لك يا كلب، انزل لشوف، انزل انزل لعندي. يا كلب اطلع لشوف، والله لربيك، والله لعلمك كنت تتعدى على شرف العالم يا كلب. اطلع لي اذا كنت زلمه. لك يا مجنون، ليش هيك انت عم بتساوي؟ لك انزل مشان تعرف ليش. اذا انت رجال هلا بتنزل لتحت. استنى ننزل لك. ايه ناطرك يا واطي. لك انت شو قصتك؟ شو بدك فيني؟ بدي موتك يا كلب. والله اذا مرة ثانية بشوفك مع هالبنت رح اذبحك، والله العظيم بموتك. ولك سمعت يا كلب؟ بموتك، اطلع بروحك ولا سلم دمك، فهمتني؟ ولك روح من هون ولك. يا ويلك اذا مرة ثانية بشوفك مع هالبنت، سمعت يا كلب؟ عيونك بشيلها، ما بتعرف يا واطي اذا بشوفك مع سمرة بدي احسب الله ما خلقك، فهمت ولا؟ هلا نلع نلع. والله لخليك تندم. لك شباب، لك شو اسمه هاد؟ واحد مجنون، خلص اتركه. اللي بتحب نلحقه؟ صار لك شيء؟ اتركه. ما رح تفطر؟ لا شكرا. صباح الخير. أهلين. صباح النور. خير، لوين رايحة بهالوقت؟ رح أتمشى شوي، المشي بفترة الصبح بيفيد. بس انتبهي لأنه الجو بارد كتير اليوم. لا تخاف علي، مسمكة باللبس. بعدين أنا رح أمرق على الفرن لأنه اليوم جاي على بالي آكل كعك تازة على الفطور. طيب تكرم عيونك. عمو أنا رح أنزل من هون، بعدين بيجي لعندك على الفرن. طيب انتبهي. انت شو جابك لهون؟ علي الله يوفقك اسمعني. لا ما بدي اسمع. وامبارح شو قلت لك؟ ما قلت لك انقلعي؟ سمرة انت ليش لهلا ما رحتي من هون؟ علي اسمعني. سمرة امشي من هون احسن ما اسوي لك شي مشكلة. الموضوع كله غلط، والله ما في بيني وبين هالزلمة شيء. اسمعيني، ما بيهمني كل يلي عم بتقولي، انا شفت كل شيء بعيني، فاطلعي من حياة مهند احسن ما اروح واحكي له اللي بعرفه بالتفصيل. ليش انت بتعرف شو هي الحقيقة؟ ممكن تقلي شو بدك تقول له لمهند؟ شو اللي شفته علي انا وياه؟ سمرة لا تعملي لي حالك بنت بريئة ومظلومة، انت عم بتشوفي هذا الزلمة من ورا ظهر زوجك وانا شفتك بعيني. طيب بس اسمعني، أنا ما بنكر إني التقيت بهالزلمة يا علي، بس صار الموضوع بالصدفة وكنت بحالة نفسية تعبانة، وقتها كانوا مقلعيني من الشغل وكنت مخنوقة، وكان مهند مسافر على أنطاليا، كان عنده شغل، ومثل ما قلت لك من قبل كنت متضايقة وحاسة بالوحدة، ووقتها اتصلت معك أنت وجميلة بس ما حدا منكم رد علي. أنا كنت كتير بحاجتكم وقتها. إيه هاتي من الآخر. قام إجا سومر وتعرفت عليه. لا عزل حلو والله. لك والله العظيم يا علي، صدقني ما صار أي شيء بيني وبينه لهالزلمة. كل القصة إني كنت قاعدة وعم ببكي، قام إجا هو وصار يواسيني بس. قلتي لي عم بيواسيكي، روحي لعنده لكان. علي أنت ليش ما عم تصدقني؟ لأني مستحيل إني صدق وحدة مثلك يا سمرة. أنا لشو لحتى كذب عليك؟ هذا كل شيء صار بيناتنا. بكفي، أنت نسيانة إنه قلتي لي إنه زميلك بالشغل؟ علي والله ما في شيء بيناتنا، والقصة مثل ما بلشت خلصت بأرضها.